وأنتم بخير على الصحة والسلامة، إن شاء الله رمضان الكريم يكون عام فرج وقريب بإذن الله تعالى. الله يحفظك ويسلمك، عرفنا عليك من وين؟ أنا محمد العساف من قرية معصران، ريف معرة النعمان الشرقي. معصران؟ ريف معرة النعمان الشرقي. كم سنة هون؟ نعم؟ من أي سنة هون؟ أواخر 2019 بداية 2020 تهجرنا من كورونا بسبب اشتغل حضرتك هون؟ لا والله بدرس طالب جامعة. شو عم تدرس؟ كلية تربية معلم صف. بنجاح يا رب، نجاح والتوفيق. احكي لنا عن موقف بذاكرتك ما بتنساه ابدا، ما بيطلع هذا الموقف من ذاكرتك، من مدينتك اللي انت طلعت منها. مدينتي انه موقف مستحيل انساه، كأنه ايجابي او سلبي. ايه ما بتفرق اللي بدك اياه. وقت اللي في عندي اخت مسافرة برات البلد، وقت اللي بترجع، وقت اللي مثلا تيجي زيارة كل 5 سنوات، بهذا الموقف تقريبا يعني بداية وعيتي على الحياة مثلا 2012 2013، انه تكون هيك العائلة كلياتها ملتمه. هلا يعني الحمد لله رب العالمين على كل حال، هذا طالع هون، هذا هون، هذا هون، فهديك بهذاك الوقت كان هديك العائلة كلياتها ملتمه، وكنا الحمد لله بفرح وسرور، وللاسف ما تمت الفرحة. يعني الذكرى الحلوة انه كان وقت ترجع اختها تصير اللمة، ترجع كل العائلة. هلا كلها متفرقة، بادلب، بحلب، بتركيا، بمسافره مثلا، انه يكون كلياتنا مجتمعين سوا. الله يلم شملكم على خير يا رب. الله يسلمكم. عبد الستار ومجد ومحمد هن 3 اخوه اعتقلوا النظام وماتوا بالمعتقل. من اي مدينة كانوا؟ عبد الستار حاف. عبد الستار ومجد ومحمد 3 اخوه، وقتها يعني شهرت قصتهم انه 3 اخوه اعتقلهم النظام سوا وماتوا تحت التعذيب. من اي مدينة؟ حقرب لك اياها شوي، قريبه من مدينة دمشق. قريبه من مدينة دمشق. قريبه من حتى كان معتقل اختهم وعائلتها، بعدين طلعوا الاخت والعيلة واعتقلوهم الهم وماتوا. يا بالغوطة يا ب اسم المدينة اللي بدك. يعني اسم المدينة صعب. طيب ننتقل لسؤال غيره. في أي مدينة يقع شارع الدبلان؟ شارع الدبلان؟ ايه مشهور كثير هذا الشارع. بمدينة حمص. صح، مدينة حمص. مدينة حمص. مضبوط إجابتك، وبتربح معنا جائزة هدية مقدمة من أحذية العائلة بمول أزاز. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنت بخير، رمضان مبارك. وأنتم بألف خير إن شاء الله، ينعاد علينا وعليكم. الله يحفظك يا رب. تعرف عليك يا عم. الأخ محمد رجب الحسين، أخوك بالله. أخوك بالله محمد رجب الحسين. من وين أنت؟ من عزاز. من عزاز. كيف شايف الأسعار هلا برمضان، الأجواء؟ والله الحمد لله، يعني غلا، بس غلا، المشكلة غلا، في غلا بالأسعار، غلا. ايوه. الحياة المعيشية صارت أصعب. أيوة من قبل؟ صارت أصعب من عم نول هذيك السنة. ايه أصعب من هيك. الله يفرج عنكم جميعا. يلا بركي تربح معنا جائزة هلا إن شاء الله. السؤال بيقول شو هي أقصر سورة في القرآن الكريم؟ سورة الإخلاص. لا، في أقصر من الإخلاص، 3 آيات هي فقط. قل أعوذ برب الناس هي أقصر. لا، في أقصر. صار قل إنا أعطيناك الكوثر. صحيح، إجابة صحيحة، سورة الكوثر. الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر، مضبوط. تربح معنا جائزة، جائزة مقدمة من مول عزاز مع عاطف عمار، تقدر تستلمها مباشرة. هلا السؤال هو بيقول ليش عمر بن الخطاب سمي بالفاروق؟ سمعتك عم تجاوبي. لأنه حكيم عادل. حاكم عادل، كان يفرق بين شو شو؟ يفرق؟ إيه. ما كان اسمه الفاروق لأنه كان يفرق بين ايه، بين الحق والعدل. بين الحق والباطل. باطل. نفس الحق. تماما. فإذا سمي بالفاروق لأنه كان يفرق ما بين الحق والباطل. هلا أنت رح تربحي أنت الجائزة، مع إنه ما عرفتينا على حالك بالأول. تعرفين عليكي من وين؟ رهف رضوان. من وين؟ نحريتين. نحريتين، أهلا وسهلا، وتشرفنا فيكم، وكل عام وأنت بخير، وربحتي معنا أنت الجائزة. مع إنه سيدة رح من مول عزاز، محل بيلبق لك، تقدر تاخذي من عنده شال، هيك تستلميها مباشرة، المحل بالأول. كل عام وأنت بخير. وأنت بخير، رمضان كريم. رمضان مبارك عليك وطاعتكم مباركة إن شاء الله. الله يسلمك، الله يبارك بعمرك. الله يحفظك. تعرفنا عليك. أحمد الحريري من محافظة درعا. ناشط سلمي اعتقله النظام فترة طويلة ومات تحت التعذيب، اسمه يحيى الشربجي، من أي مدينة سورية؟ من الشام، من بيت شربجة. لا، من صح. حلب. لا صح، هي من دمشق، بس أي مدينة؟ من أوائل المدن اللي تهجرت. من دوما. لا. عرفتها؟ غوطة غربية. مو إيه، قلت لك من غوطة. مو غوطة شرقية، غوطة غربية. غوطة. نحن بدنا ينعرف المكان ل بعطيني يحيى خيارات الشربجي. بس معلش. مضايا، زبداني، دارية. دارية. دارية، إجابة صحيحة، دارية. هلا ساعدناك، بس هي يعني دارية. جائزة قسيمة مقدمة من سما كافيه. شكرا. وأهلا وسهلا فيك، شرفتنا.